الناس إلى أن يتفقهوا في دين الله عز وجل، وأن يختاروا مذهبا معينا لكي يعيشوا في حياتهم، أن يتفقهوا على مذهب معين، أي مذهب من المذاهب. وكما تعلمون أننا في هذه البلاد المباركة نتفقه على مذهب الإمام أحمد رحمه الله تعالى. فسنتكلم عن هذا المذهب فقط. وكما ذكرت أن الناس يحتاجون لابد أن يعيشون في حياتهم ويطبقوا مذهب معين. إذا لم يحتاجوه في شؤون حياتهم فيحتاجونه في شؤون أخرى. فأولا عباداتهم كالصلاة مثلا، والوضوء، كيفية الوضوء. هناك خلاف كبير في صفة الوضوء وفي شروط الوضوء، فحتى يعمل الناس مباشرة، لأن الناس لا يستطيعون أن يكونوا مشتغلين كلهم، فحتى يعمل العام بعبادة الله عز وجل على بصيرة، فلا بد أن ينتهج مذهبا معين. هذا الوضوء، وكذلك الغسل، وكذلك الحيض. إذا حاضت النساء، إذا حاضت المرأة، فهي بحاجة أن تعرف حكم الله عز وجل في هذه الدماء التي تأتيها وتنزل منها. كذلك في الصلاة كما ذكرنا، الناس بحاجة أن يعرفوا صفة الصلاة، بل يعرفوا حكم ترك الصلاة. وترك الصلاة كما لا يخفاكم إما أن يكون جحودا، وهذا الحمد لله نادر، يجحد أصلا وجوب الصلاة، وهذا كافر بالإجماع. وإما تهاونا وكسل، وهو مشهور مذهب الحنابلة أنه يكفر أيضا بشرطين لا يكفر على الإطلاق. ليس كل من ترك الصلاة نقول أنه كافر، وهذا متعلق بالحاكم. فصفة الصلاة أيضا فيها خلاف كبير بين العلماء في السنن والأركان والواجبات. فحتى يعمل الناس أو يعمل المسلم ويتعبد الله عز وجل على بصيرة، لا بد أن يتخذ ترجيحا معينا، والمراد به مذهبا معينا. سجود السهو هل هو مثلا قبل السلام أو بعده؟ هذا فيه خلاف، فيه 4 أقوال أو 5 أقوال، ويتشتت. وليس كل طالب علم، ليس العوام، لا نقول العوام، ليس كل طالب علم قادر على الترجيح. حتى يعمل الإنسان ويتعبد الله عز وجل لا بد أن يختار، الأولى أن يختار مذهبا معينا ويعمل به، حتى إذا تطور واجتهد ووصل إلى درجة الاجتهاد له أن يرجع. كذلك الزكاة كما تعلمون لها أنصبة معينة يتعبد الناس لله عز وجل، إلا ولا بد أن تختار لها مذهبا فقهيا معينا حتى يتعبد الله عز وجل الناس به. فالزكاة لها أنصبة: الإبل، الغنم، البقر، زكاة الزروع، زكاة النقدين، زكاة الفطر. حكم إخراج الزكاة: من يستحق أن توصل له الزكاة، والذين هم أصناف الزكاة 8 الذين ذكرهم الله عز وجل، أن نقف على مذهب معين. كذلك صيام رمضان مثلا هو واجب وركن من أركان الإسلام. كيف نعمل؟ كيف نصوم؟ لابد أن نعمل ونختار قولا واحدا ولا يترك الناس يختلفون والكل يعمل برأيه. لابد أن ولي الأمر يضع رأيا معينا يفرضه أو يرغب الناس بالعمل به حتى لا يتهون ولا يتشتتون. كذلك
الحج إذا أراد الإنسان أن يحج. كثير من الناس يحج يذهب إلى الحج ولم يقرأ كتابا في المناسك، والمناسك باب كبير جدا، وقد ألفت في المناسك مصنفات من الإمام أحمد إلى اليوم، والمصنفات تؤلف في كتاب المناسك، وهو يعني كتاب كبير، مسائله مشكلة، كثير مسائله مشكلة، وكتاب واسع جدا. فحتى يعني تحج وتعمل الحج لابد أن يعني تنظر في مذهب معين. كذلك في معاملات الناس، المعاملات كتاب وهو البيوع والخيار والربا والصرف وبيع الأصول والثمار والسلم، وهذه معاملات معاصرة التي يقولونها معاملات معاصرة، أصولها موجودة عند الفقهاء في كتب الفقهاء. حتى نخرج حكما لهذه المعاملات المالية المعاصرة لابد أن نعرف مذهبا معين، نطلع على أقوال الفقهاء وعللهم وأسرار الفقه بدراسة مذهب معين. مثلا خيار العيب، مثلا في الخيار اتفق العلماء على أنه يثبت خيار العيب. إذا اشترى الإنسان سلعة ووجد فيها عيبا اتفق أهل العلم على أن له خيار ايش؟ الإمضاء أو الفسخ، لكنهم اختلفوا في الأرش. هل لو أمضى العقد يمضيه بأرش يأخذه مقابل هذا العيب أو ليس له أرش؟ طبعا الحنابلة كما تعرفون اختاروا أنه لا بد من أرش، خلافا لجمهور العلماء الذين يقولون لا أرش في خيار العيب. هذا شيء واحد من الخيارات المذكور في الفقه 8، وفي الحقيقة أكثر من 10 خيارات. هذه الخيارات يحتاج لها الناس حتى في قضاياهم، في خلافاتهم، إذا اختلفوا هل العيب وجد قبل العقد أو بعد العقد، خيار الغبن، خيار التدريس، خيارات كثيرة وأحكام كثيرة. كيف تعرف حكمها إلا إذا أخذت بمذهب السلسلة يقول هذه أحكام معروفة لا ليست معروفة، هناك دقائق لا تعرفها. حتى مع دراسة أقوال الفقهاء بتوسع تحتار في مسائل كثيرة، فلا بد أن تدرس مسائل الفقه بتوسع حتى تكون فقيها وتستطيع أن تستنبط الأحكام للحوادث الحادثة أو المعاملات الحادثة. كذلك يحتاج بعد الأنثيين للذكر مثل حظ الأنثيين، وهذا مذهب الحنابلة خلافا للشافعية الذين يقولون لا بد أو ينبغي أن يكون هناك التساوي. الحنابلة يقيسون ما قبل الموت على ما بعد الموت، ما بعد الموت يكون للذكر مثل حظ الأنثيين، فكذلك ما قبل الموت. هبة المنافع مثلا، هبة المنافع، ما حكم هبة المنافع؟ وقف المنافع مثلا، يعني شخص قال لك أنا أريد أن أوقف منفعة هذه العمارة فقط، المنفعة فقط، يعني أو منفعة هذا البستان. الثمار تكون للفقراء، لكن البستان فهو لي. جميل. طيب والعمارة؟ قال العمارة هذه أوقفت منافعها، يعني أي تأجير أي أجرة لهذه العمارة فهو للفقراء والمساكين أو للمساجد أو للمستشفيات. أو هل يجوز وقف المنافع؟ يجوز. طيب وطبعا المذهب عندنا لا يجوز، لا المذهب لا يجوز، لا بد يقف المنفعة مع العين، يعني حتى العمارة يوقف. الحنابلة لا يجوز. وقف مثلا الآن في الجمعية الخيرية، وقف مثلا الدراهم لوقف مثلا شخص أتاك أنت في جمعية خيرية وقال لك مع أن الجمعية تفعلها الآن، لكن بقول آخر أعطاك مثلا شخص 100,000، قال لك هذه يقترض الناس منها فقط، يعني اللي محتاج الزواج يقترض 10,000 ثم يعيدها بعد سنة ليقرض الدراهم والدنانير. وقف الدراهم والدنانير أو الريالات في عصرنا
للقرض فقط، للإقراض، منفعة الإقراض، هل يجوز على المذهب ولا يجوز؟ ما رأيك؟ هل يجوز؟ طيب غير مذهب، ما في أحد يعرف يجوز ولا يجوز؟ غير مذهب أي قول؟ ها؟ وقف منفعة الدراهم الدنانير. المذهب عندنا أنه لا يصح، وإن كان طبعا الجمعيات الخيرية تعمل به قول آخر. لماذا لا يصح؟ لأن من شروط الوقف أن تكون العين موقوفة باقية. فأنت إذا وقفت 10,000 ريال أو 100,000 هذه لن تبقى، سيأخذها هذا المقترض ويرد إيش؟ بدلها، يرد بدلها لا يرد عينها، سيأخذها ويرد بدلها، فهذه تستهلك. تتبرع، نقول للشخص تبرع نعم، لكن توقفها لا توقفها. هذا نأتي إلى هبة المنافع. هبة المنافع هل يجوز أن تهب يعني شخص تقول هذه أجرة العمارة هذه لك؟ ها؟ يجوز ولا يجوز؟ المذهب أنه لا يجوز. طيب حكم هبة بعض الأولاد دون بعض. طبعا هبة بعض الأولاد دون بعض ما حكمه؟ تجوز ولا تجوز؟ حتى لو كان الموهوب له من الأولاد صاحب مثلا ديانة وعلم، ولا آخر لا، يعني مفرد، أو الموهوب له فقير، أو مثلا مشلول وعنده أسرة، والثاني لا موظف حاله يعني قوية، فهل يجوز التفضيل ولا لا يجوز؟ المذهب أنه لا يجوز خلافا للموفق رحمه الله والقدامى قال أنه يجوز إذا كان تفضيل لحاجة يجوز. لكن حديث النعمان المشكلة عندنا حديث إيش؟ النعمان بن بشير مشكل. الرسول صلى الله عليه وسلم نهى النعمان أن يهبه والده شيء، فهذا الحديث صريح في النهي. طيب هبة الأولاد دون بعضهم دون بعض لا تجوز، لكن هبة تشتري له سيارة باسمه لكي يذهب إلى الجامعة إلى المدرسة إلى عمله، هل يجوز ولا يجوز؟ ما رأيكم؟ إيش؟ جائز يعني اختلاف الأحوال. هو طبعا لابد نفرق أيضا، لابد نفرق إن كان الشراء من باب النفقات، من باب إيش؟ النفقات، هذا الابن ما يستطيع يذهب إلى المدرسة أو الجامعة أو العمل إلا بسيارة ولا يوجد عنده، حينئذ هذه من باب النفقات. وحكم النفقة على الأب لأولاده ما حكمه؟ واجب. لكن الكلام فيما لو كان هذا الولد غير عاجز عن توفير سيارة، موظف غير عاجز أن يدفع أجار في السنة 20,000 للشقة، ومع ذلك أسكنته الشقة التي تملكها أنت كأب ولم تسكن غيره من الأولاد، فهل يجوز التفضيل؟ يعني هبة الأعيان ذكرنا المذهب لا يجوز، لكن هبة المنافع للأولاد تجوز ولا تجوز لغير المحتاج. أما المحتاج فيدخل في إيش؟ في باب النفقات. حسنت، النفقات واجبة، يجب عليك أن تنفق على ابنك، بل أبيك وأمك يحتاجوا إليك، فهل يجوز هبة المنافع أو لا يجوز؟ هذه إذا كانت غير حاجة لا تجوز. غير حاجة لا تجوز، وإذا كان حاجة تدخل في باب النفقات. يعني تقول لا يجوز، إذا كان غير حاجة لا يجوز. طيب المشكلة هذه مبنية على مسألة في الوقف، هل يجوز الوقف على بعض الأولاد دون بعض أو لا يجوز؟ هذا فائدة. إذن نريد أن نصل إلى فائدة الإنسان يدرس الفقه ويدرس مذهبا معينا. تقول أنا هذا مرجوح، قال لك تعرف الأدلة أنت في المسألة هذه مسألة دقيقة، يعني ما تستطيع أن تحصل على الحكم عليها إلا إذا درست مذهبا معينا في كتبه المعتمدة أيضا، وهذا هو مقصود هذا الكتاب الذي أمامنا. النفقات الآن كثير
كثير من الناس يعني ما يجهل، مع المفروض هذه يخطب بها الخطباء في المساجد. النفقات لها شروط معينة، لها شروط. يعني بعض الناس يعيش في بيت غني وقصر، وأبوه وأمه في بيت يعني فقراء متدني جدا. بعض الناس يسألني يقول ما حكم دفع الزكاة لأبي الفقير؟ سبحان الله، ما حكم دفع الزكاة لابن الفقير؟ هذه كلها أسئلة، هذه يجب أن يتفق عليها أصلا. تقول هو متزوج وعنده أولاد وزوج، يجب أن يتفق عليه وعلى زوجته وعلى أولاده إذا كان طبعا محتاجا. أما إذا كان غير محتاج لا يجب عليه. هل الزواج التزويج هذا خاص بالشباب؟ هل التزويج تزويج الولد يدخل في باب النفقات الواجب أو لا يجب على الأب أن يزوج ولده؟ يدخل في باب النفقات الواجب. طيب هل يجب على الابن مثلا، هل يجب عليه أن يزوج أباه التي توفيت زوجته وهو غير قادر على الزواج وزوجته متوفى ولا يوجد عنده قيمة مهر؟ هل يجب عليه ولا يجب؟ نقول يجب. وأحكام النفقات مرتبطة بأحكام الزكاة. انظروا النفقات أين تذكر في الفقه؟ كتاب النفقات وين يذكر فيه؟ في الفقه. ايش؟ باب الزكاة. نهاية كتاب لا، يعني قريب من النكاح. هذه فائدة الوقوف على أقوال الفقهاء وفائدة حفظ مثل معين في الفقه. من يعرف؟ مشاهد أين يذكر كتاب النفقات؟ لا، وين الزكاة وين؟ كتاب الأوقاف بينهم يمكن 1000 كيلو. كتاب الأوقاف لا، ما درسوا روض الربع؟ في الجامعة ايش درسوا في الفقه؟ روض الربع. طيب يعني عندنا لابد تعرف وين يذكر. يعني المذهب عندنا فيه تقريبا ما لا يقل من 40 كتاب، منهجهم كله واحد، صورة واحدة. أول الكتاب في هذه 40 كلها كتاب الطهارة باب اليوم، ما في لخبطة أبدا، منتظم، مذهب منتظم. الجهاد يذكر بين البيوع وبين الحج، بعد العقيقة مباشرة يأتي كتاب الجهاد. هذا عند المتأخرين والمتقدمين لا، أو المتوسطين لا، يذكرونه بعد تقريبا قبل القضاء. بعد الموت؟ نعم. بعد الموت؟ لا، هو بعد كتاب الطلاق، ويأتي كتاب النكاح ثم الطلاق ثم الفسوق، سنذكرها إن شاء الله، الفسوق التي تأتي بعد الطلاق غير الطلاق، ثم كتاب العدد، ثم كتاب النفقة، المقصود أنا أريد أن أصل إلى أنه لا بد الإنسان يعني يتفقه على أصول أهل العلم. إذا بعد الناس يحتاجون أيضا إلى الفقه في تبرعاتهم كالوقف والهبة والوصايا، كذلك الوصايا كثير من الناس يجهل حكم الوصايا، من يجوز فصل يعقدونه للموصى به، ثم فصل يعقدونه للموصى له، ثم يعقدون فصل الموصى إليه. كل شخص كل هذه لها شروط كيف تقف عليها إلا إذا درست مذهبا معينا. ولي الأمر في المحاكم عندنا في الدولة الآن يعتمدون كتابين، كتاب الإقناع وكتاب إيش؟ المنتهى. يحكم يعني هؤلاء الشيخ منصور البوذي يحكم القضاء بكلامه. الشيخ الحجاوي يحكم يعني يفصل بين الناس بكلام الشيخ منصور البوذي أو بكلام الشيخ موسى الحجاوي في الإقناع والمنتهى. تقول هذه مرجوحة، كيف مرجوحة؟ يتعبد الناس ويرضون بالحكم بكلام الشيخ ابن النجار صاحب المنتهى، بكلام شيخ الإسلام، بكلام ابن القيم، أئمة علماء كبار. وهذا يدعو الإنسان أن يتأمل كثيرا وأنه لا بد أن يدرس يعني الفقه على مذهب معين.
بعد الوصايا ما الذي يذكره العلماء بعد الوصايا؟ ما الذي يذكره العلماء بعد الوصايا؟ ليس موجود في كتاب لا تتعبون أنفسكم. ايش؟ ايش؟ لا في قبل شيء، هو النكاح بيجي لكن قبل ايش؟ لا في قبل شيء. جيد. كتاب آخر ايش؟ حج. ها؟ كتاب تأخذونه في دورات أنتم في منظومات أيضا. ها؟ لا معاملة تهيئة تأخذونه في دورات ومنظومات الرحبية فرائض. كتاب الفرائض. والفقهاء لهم طريقة في الفرائض تختلف عن طريقة النظام. الفقهاء لهم طريقة تختلف، يعني الفقهاء يأتون مثلا إلى الأب ويأتون بذكر حالات الأب. الأم لها 3 حالات يذكرون حالات الأم، بخلاف إيش؟ الفرضيين والنظام هذه إيش؟ ماذا يفعلون؟ يأتون بالفرض النصف، باب من يرث النصف، باب من يرث الربع. لا الفقهاء لا يختلفون، يأتون بالشخص ويأتون بحالاته مع شروط هذه الحالات. لذلك لو درس الإنسان يعني أفضل عندنا متن في الفرائض هو زاد مستقنع عروض. أفضل متن ذكر جميع تقريبا أو أغلب أبواب الفرائض. بعد أبواب الفرائض يذكر الفقهاء وأحكام باب الكتابة والعبيد وبيع العبيد. ثم بعد الفرائض يذكر الفقهاء كتاب ايش؟ كتاب النكاح. كتاب ويذكر الفقهاء كتاب النكاح طبعا الإقناع والغاية. صاحب الإقناع الحجاج رحمه الله، صاحب الغاية الشيخ مرعي الكاس النبي صلى الله عليه وسلم، وهي تقريبا 200 خاصية خاصة بالنبي صلى الله عليه وسلم يذكرونها في هذا الباب، مثل صلاة ركعتين بعد العصر. اختلف العلماء في صلاة ركعتين بعد العصر، صلاة الرسول صلى الله عليه وسلم. المذهب عندنا مرتاحين، يقولون انها خاصة بالرسول صلى الله عليه وسلم لا تفعلها. أيضا من خصائص الرسول صلى الله عليه وسلم أن أمته لا تجتمع على ضلالة، لا تجتمع على ضلالة. من خصائصه أنه يدفن في المكان الذي مات فيه. وأيضا خصائص كثيرة جدا وهي مفيدة في الطلع عليها. بعد الخصائص يذكروا أحكام النكاح، يذكروا من أهم أحكام النكاح طبعا، وهذه يحتاج إليها ليس فقط عاقد النكاح، حتى الفقيه تسأل من الناس عن شروط النكاح، الإيجاب والقبول. مثلا سألك شخص قال لك بالسماعة بالتليفون أنا أقول زوجت، وهذا يقول قبلت، هل يصح النكاح أم لا يصح؟ هل يوجد في النكاح عقد النكاح؟ هل يوجد فيه خيار بعتك بسكوت أو خبز؟ ما دمنا في المجلس فلكل واحد منا ايش؟ خيار الفسخ. لكن النكاح ليس فيه خيار، ما فيه خيار. من خلاف الشيخ الإسلام رحمه الله، من خلاف الشيخ الإسلام، الشيخ الإسلام يقول لنا النكاح فيه خيار. المذهب عندنا أنه لا خيار في النكاح. يعني لا تقول مثلا أنا بتزوج هذه مرة مدة شهر تجربها سيارة خلاص أصبحت أي، أو أجرب أخلاقها، أو هي تقول أنا أجرب أخلاقها، أو أجرب إنفاقها وبخيلة. المذهب عندنا لا خيار. أحكام النظر يذكر في كتاب ايش؟ صاحب دليل الطالب ذكر 8 حالات للنظر. النظر للزوجة، ما هي الأشياء التي يباح النظر إلى الزوجة؟ النظر للأرحام، النظر للأجنبية، النظر للمخطوبة. ما هي الأشياء التي تباح؟ يقولون رأس يدين. المخطوبة هل يجوز لها أن تتزين إذا رآها الخطيبة ولا يجوز؟ الخاطب هذا الذي يخطب يجوز لها أن تتزين؟ هل يجوز شخص خطب ابنتك هل يجوز أن يخلو بها؟
ها؟ بعض الناس يقول خلاص هذا البنت عندك وخلاص أنت انظر إليه ويخرج. ما في زواج. أحكام الخلوة، خلوة الرجال للنساء تذكر في كتاب النكاح. أحكام تزين المرأة لزوجها ولمحارمها تذكر في كتاب في أول النكاح. أحكام التعدد، ما حكم التعدد لأن دوكميشن جنوب تعددون الأصل والغالب ولا موحدين توحيد؟ ها؟ ما حكم التعدد في المذهب؟ ها؟ هل يستحب التعدد أو يستحب الاقتصار على واحدة؟ لا يستحب التعدد. ها؟ التعدد. تأكد؟ ما في أحد يخالف؟ ها؟ ها؟ ايش؟ طيب ما حكم التعدد؟ ما هو المستحب؟ يعدد أو يستحب أن يقتصر على واحدة؟ أحسن. المذهب يستحب خلافا لك. المذهب يستحب أن يقتصر على واحدة. لماذا؟ لأن التعدد يعرض نفسه للحرام الذي هو عدم العدل بين الزوجات. ما حكم هبة الزوجات؟ هل يجب التعديل في هبة الزوجات؟ يعني أنا غير معدد. مثلا هذه عندك امرأتان أو زوجتان، هذه عددت بيت، هل يجب عليك أن تكتب أيضا البيت الثاني لهذا أو لا يجب؟ الأولى مثلا تزوجت عليها وغضبت منك وزعلت، وقالت لا أنا أشوف بعض الأسئلة تأتي بعض النساء تقول لا أرضى إلا بمهر جديد. هذا موجود عندكم؟ مشكلة مهر جديد يعني. أموركم كم هنا ميسورة إن شاء الله ولا متفاوتة؟ 40 يعني مثلا 50. طيب هل يجب على الإنسان أن يعدل بين زوجاته في الهبات أو لا يجب؟ يجب. تأكد. هذا مذهب من قال به؟ مشاهد يلبسون رضمن معنا غير الكل. هل يجب أن يعدل الزوج بين زوجاته؟ مشهور عند الناس عندنا وعند النساء يقولون لا يجوز، والمذهب أنه يجوز، لكن لا تعلم عدد الأخرى حتى لا تغضب عليك. طبعا أيضا هذا خلافا لشيخ الإسلام والشيخ السعدي الذين قالوا بوجوب التعديل، لكن جمهور الفقهاء جمهور الأمة على أنه لا يجب التعديل في الهبات بين الزوجات. ما يصح يقول تكتب لهذه بيت وهذه بدون، لا، كيف يصح؟ هذا الإنسان أيضا يفكر بعقله، أنه يجرب نفسه أن يكتب بيت الذي يسكن فيه اسم زوجته وبعدين تختلف معه ثم يطلقها ثم تتزوج وتأتي في بيته السابق. مشكلة. لكن المقصود أن نعرف حكم هذه المعاملة. يعني المذهب عندنا لا يجب التعديل بين الزوجات في الوطن، كذلك لا يجب التعديل بين الزوجات في الهبات، لكنهم قالوا يستحب أن يعدل بين الزوجات. أيضا يذكرون في كتاب النكاح أحكام القسم بين الزوجات، هذا يحتاج له المعدد والفقيه حتى يفتي فيه. يذكرون أيضا في كتاب النكاح السفر بالزوجات. هل يجب الآن أن نعدل بين النساء في السفر؟ يعني إذا سافرت هذه مرة ثانية تسافر الأخرى، إليكم معدل شيء تبع لا تأخذ كلامنا، يعني هذا يمكن بعد تسبب مشاكل عندك.
أن المعدد غير، يعني يقولون المعدد يعيش غير المعدد. إذا نحن نتكلم كلام فقهي تنظير، يعني أحيانا إذا عملت بعض الأقوال تسبب مشاكل لكن احنا نقول الحكم يعني الذي يذكره الفقهاء. فالسفر الآن الفقهاء يذكرون أن إذا سافر الإنسان أولا لا يجوز لك أن تسافر حتى تقرع بين النساء كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم، لا يسافر أيضا. ثانيا لا يجب عليك أنك إذا مرة أخرى أردت تسافر أن تأخذ الزوجة التي لم تخرج لها قرعة، يجوز لك أن تقرع مرة ثانية. أيضا إذا سافرت ما الذي يجب قضاءه للزوجة الأولى؟ هل يجب قضاء الطريق مع اللبث هناك أو يجب قضاء فقط اللبث، أما الطريق لا يجب أن تقضيه؟ هذا الفقهاء يفصلون في هذه المسائل. ثالثا السفر الآن، هل السفر الآن مثل ما يذكر الفقهاء؟ السفر الذي يذكر الفقهاء ما يسافر الآن اليوم يسافر إلى أبها إلى الطائف نتمشى، هم ما عندهم هذا الشيء. يسافر لرزق، لأداء دين، لتجارة، لطلب علم، ما يسافر يتنزل يشوف البلدان، هذا نادر جدا مثل ابن خلدون. أيضا ينبغي أن تراعي عرف الناس، العرف يختلف عن عرف المتقدمين. الفقهاء ما عندهم سفر للتمشي ورؤية البلدان، لا يوجد يعني. فهذا ينبغي أن تنتبه له، وهذا يعني الرجوع إلى أعراف الناس وألفاظهم أيضا ومعنى ألفاظهم يذكره الفقهاء تقريبا في 3 أبواب. ما هي الأبواب التي يذكر فيها الفقهاء ألفاظ الناس التي يتكلمون بها؟ وأنك يا فقيه ويا عالم لابد أن تعرف ألفاظهم وأعرافهم. مثل الآن يقول أوقفت على أولادي، أوقفت على الفقهاء ما المراد بالأولاد عندهم؟ أهل اللغة البنات، بينما الآن نحن نطلق العلم على الذكور فقط. ينبغي لك أن تعود إلى أيضا أعراف الناس في ألفاظهم. فالكتب التي يذكر فيها الفقهاء الألفاظ هي كتاب الوقف، وكتاب الوصايا، وكتاب الأيمان. والله ما أركب سيارة فلان، والله ما أكلم فلان، والله ما أضحي عن فلان. ما تدريش معنى الضحية عندنا، يعني أحيانا الألفاظ الوقف عندكم ألفاظ الوقف وقف كذا ولا في لفظ آخر؟ في ألفاظ الوقف أخرى الوقف عندكم؟ جميل، هذه لغوية. فالرجوع إلى الألفاظ ومعرفة ألفاظ الناس مهم جدا. لا تصدر حكم حتى تعرف لفظ المتكلم وعرف المتكلم. كذلك القاضي ينبغي أن يعرف ألفاظ الناس وأعرافهم حتى يستطيع أن يقضي بين الناس. توسعنا كثيرا في النكاح. ثم يأتي بعد النكاح يذكر الفقهاء أحكام إيش؟ أحكام الطلاق. أحكام الطلاق على الطلاق أيضا هذا باب مستقل. الطلاق في الحي، الطلاق البدعي، السني، البدعي في الزمن، البدعي في العدد، هل يقع الطلاق البدعي أو لا يقع؟ خلاف شيخ الإسلام مع الجمهور. وهذا أول الطلاق. تعليق الطلاق، الحلف بالطلاق اليوم كثير حلف الطلاق. حتى الشخص في غير متزوج في الثانوي عليه الطلاق، انك تجيني اليوم او غير متزوج. منين اخذها؟ من ابيه مثلا، ابوه يكون طلق امه سنين. الطلاق يعني تعليق الطلاق، لو قال ان ذهبت الى بيت فلان فانت طالق، هل يقع الطلاق اذا ذهبت ولا يقع؟ إذا وقع الشرط يقع ولا يقع؟ خلافا لإيش؟ أيضا لشيخ الإسلام. شيخ الإسلام أيضا، هل الطلاق معلق عن شيخ الإسلام؟ بعض الناس يطلق عنه، هل الطلاق معلق عن شيخ الإسلام؟ لا يقع. يعني كل طلاق معلق لا يقع عن شيخ الإسلام. ايش؟ أحسن يقسم الطلاق التعليق إلى قسمين. في تعليق محض
وهو الذي يعلق طلاقه على شرط لا يقصد منه منعا أو حثا أو تصديقا. يقول مثلا إن جاء رمضان فأنت طالق، يقول مثلا إن جاء رمضان فأنت طالق، شيخ الإسلام يوقعه، ما في مجال. إن ظهرت الشمس بكرة أنت طالق، خلاص يقع الطلاق حتى عند شيخ الإسلام. لكن إن قال لا، إن ذهبت إلى الزواج الفلاني وهو يريد إيش؟ منعها من الذهاب فأنت طالق، شيخ الإسلام يقولنا في كفارة إيش؟ يمين. وتعرفون أن الشيخ ابن باز رحمه الله كان يحمل راية الفتية بهذا الرأي. لكن أيضا أنا أقول للشباب وطلاب العلم لا تستعجل ولا تفتي في الطلاق، يعني لا تبيع آخرتك بدنيا غيرك. شخص يرفع عليك السلام. أنا مرة كلمت الشيخ سامي الصقير تلميذ الشيخ ابن عثيمين في طلاق، ذكر لي جواب بس قال لي انتبه، ترى الطلاق لا يكون بهذه السرعة، يعني الفتية لا تكون في الطلاق. يقول تحرى في الطلاق، هذا كلام من أكثر من 15 سنة. يقول تحرى في الطلاق ولا تستعجل وتأمل وتأنى فيه. لا تبيع آخرتك بدنيا غيرك، يعني تقول خلاص زوجتك لا تطلق، لا إن شاء الله ما في إلا الخير، بس راح كفر كفارة يمين وهو يتمتع مع زوجته على قول الجمهور حرام، واقع الطلاق، وأنت ما شاء الله تحمل على ظهرك هذه الفتية إلى يوم القيامة. فالإنسان لا يستعجل في التقليد إلا إذا رأى الأدلة ونظر في الأدلة ورأى يعني جمهور الأمة على أنه المذاهب الأربعة كلها. وحتى في السابق كان الناس ما يفتون، حتى يرسلون للشيخ ابن باز هو الذي يفتي. حتى الشيخ المفتي حفظه الله الشيخ عبد العزيز قبل أن يتولى الإفتاء ما كان يفتي إلا بالطلاق وقوعه. بعد ما تولى الإفتاء كأني أشوف له بعض الفتاوى التي يرى أنها فيها كفارة يمين. فلا تستعجل في الطلاق وتعمق في معرفة أحكام الطلاق. يأتي بعد الطلاق يذكر العلماء الفسوخ غير الطلاق، مثل الفسخ، الخلع مثلا، هذه يحتاج لها القاضي. بعد الخلع يأتي الإيلاء، لو حلف أن لا يطأ زوجته أكثر من 4 أشهر. يأتي بعد الإيلاء يأتي الظهار، أنت علي كظهر أمي، أو إذا قال مثلا يا أختي مثلا يا أمي. المذهب عندنا يكره أن يخاطب أحد الزوجين الآخر بهذه العبارات، يا أمي يا أختي، يكره. يأتي بعد الظهار اللعان، واللعان مثل ما قال الشيخ سعد الخثلان يقول وقفت على تقريبا في 3 أشهر على أكثر من 60 قضية في اللعان، سبحان الله، مع أن ما وقعت في زمن النبي صلى الله عليه وسلم إلا مرة واحدة تقريبا. اللعان موجود، نسأل الله السلامة. أحكام اللعان أيضا، وكيف يعمل القاضي أثناء اللعان مع هذه الزوجة ومع هذا الزوج، هذه يذكرها الفقهاء. ثم يأتي بعد اللعان يذكرون أحكام كتاب العدد. المعتدات عندنا في المذهب 6: المتوفى عنها زوجها، التي تحيض، التي لا تحيض، من ارتفع حيضها. أيضا من ارتفع حيضها أحيانا تعلم ما رفعه وأحيانا لا تعلم ما رفعه. وأنا من كم من يوم جاني سؤال غريب جدا، امرأة وطئها زوجها في طهر ثم ارتفع حيضها، ما حكم الطلاق في طهر وطئ فيه الزوج؟ بدعي أو سني؟ بدعي محرم. إذا قلنا بدعي معناها إيش؟ في الغالب أنه يكون محرم، حين لا يكون محرم، لكن هذا محرم. الرسول صلى الله عليه وسلم يطلقها يقول طاهرا أو حاملا. هذا يقول وطئ زوجته وأراد أن يطلقها وارتفع حيضها. كيف ارتفع حيضها؟ يعني ما يجيها حيض. طيب متى يطلقها؟ طبعا نحن نقول مذهب عندنا لو وقع الطلاق البدعي، لو حصل الطلاق البدعي يقع ولا يقع؟ يقع خلافنا شيخ الإسلام، يقع، لكنه محرم. هو يريد أن يفعل طلاقا سنيا يكون ظهر لم يجامع فيه، فهذه متى يطلقها؟ طيب ايش؟ والله هذا مشكلة، أنا إلى الآن ما عرفت جوابها. يعني أنا أول شيء قلت يطلقها طلاق، يطلقها وهذا طلاق مباح.
ثم بعد يوم يومين رجعت للسائل وهو أحد الدكاترة عندنا، قلت له لا، قال وقعت في الفخ. ويقول لي وقعت في الفخ، وفعلا وقع. هذا ينبغي للمسؤول أن يتأنى في السؤال والجواب. مشكلة والله، مشكلة فعلا. متى المذهب عندنا أن التي ارتفع حيضها ولا تدري سببه تعتد، إذا طلقت طبعا تعتد سنة. 9 أشهر للحمل و3 للعدة. إذا مضت 9 أشهر تعتد 3 أشهر كيائسة أو كآيسة، ثم بعد ذلك لها أن تتزوج. هذه إذا طلقت، لكن إذا أراد أن يطلقها زوجها طلاقا سنيا هذه مشكلة الحقيقة، مشكلة. كيف نعرف الحكم إلا إذا تمذهبنا وقرأنا في كتب الفقهاء. بعد العدد يذكر الفقهاء كتاب النفقات كما ذكرت لكم. يبدأون بأي شخص يبدأون في نفقته. ما هو أشد واجب في النفقات على الإنسان؟ الزوجة. يبدأون بنفقة الزوجات، ثم نفقة الأقارب غير الزوجة، يعني الوالدين والأبناء والأخوان، ثم بعد ذلك النفقة على العبيد، ثم بعد ذلك النفقة على البهائم، على السيارة، على المنزل. يذكرون نفقة. ثم بعد النفقات في آخر نفقات يذكرون باب إيش؟ صغير له باب إيش؟ يحتاج له القضاء كثيرا. باب الحضانة. باب الحضانة. من هو لحق بالحضانة؟ لحق بالحضانة من هو أولا؟ الأم، ثم أمهاتها، ثم الأب، ثم أمهاته، وهكذا. طيب الحضانة هل هو حق على الحاضن أو حق له؟ ايش رايكم؟ الحضانة هل هو حق على الحاضن؟ يعني الأم هل يجب عليها أن تحضن ابنها، أو هو حق لها إذا لها أن تتنازل تقول لا أريد الحضانة؟ حق لها، صحيح. والله أنه الحق لها، أنه حق لها لا حق عليه، لأنهم يعني يرتبون. طيب إذا قال كل الحاضنين قالوا لا نريد الحضانة، فكون من هذا الولد، على من يكون؟ الأم؟ على ايش؟ على من؟ في رأي آخر يقول على الأم. يعني نروح القاضي نقول له شوف له واحد يحضنه، أبوه موجود أمه موجود. من الذي يستأجر؟ قال لا أنا لا أريد. الأم قالت أبد، تزوجت ما شاء الله ليش؟ لا، على الأب، أو بعبارة أوسع على الذي يجب عليه أن ينفق عليه. أحيانا ليس الأب، أخوه الكبير مثلا توفي أبوه، والذي يجب عليه النفقة الآن الأخ الكبير مثلا، أن قادر والشروط متوفرة، يعني شروط النفقة 3. نقول للأخ أنت الذي يجب عليك الحضانة، إما أن تحضن بنفسك أو تأتي بمن يحضنه. هذه مسائل يذكرها الفقهاء في كتاب. أنا أذكر من كل باب يعني مسألة مهمة جدا حتى يتبين أو تتبين أن الحاجة ملحة في معرفة كلام الفقهاء. بعد الحضانة يذكر الفقهاء كتاب إيش؟ الجنايات، القتل. الجناية وين يذكروا الجناية على إيش؟ على النفس، ثم الجناية على إيش؟ الأطراف، ثم الجروح، ثم الجناية على الأموال أيضا، إتلاف الأموال، ثم يعني يذكرون الجناية على البدن. أعطيت شخص مثلا كف في وجهه مثلا، هل يقتص منك ولا يقتص؟ اختلت مع شخص ومزقت له ثوبه، سحبت المخبة وانشق، هل في قصاص في شق الثوب؟ أحسنت. الإقناع ذكر لا قصاص في شق الثوب، كذا من يتصور يعني لا قصاص في شق ما في. الواجب فيه التعزير أو والضمان أيضا. لو مثلا الاعتداء على الشخص بدفه، هذه جناية موجودة في المحاكم. شافني واختلفت معه دفني،
هل فيه قصاص؟ ها؟ المذهب لا قصاص. والكف هذا ها؟ هل المذهب فيه قصاص؟ المذهب لا قصاص. شيخ الإسلام يقول فيه قصاص، وابن القيم يقول فيه قصاص. المذهب عندنا يقولون يجب فيه التعزير، لأنك الألم هذا ما نستطيع أن نأتي بمثله، ما ندري. هو أعطاك كف لكن ما ندري الألم، هل هو وسط الألم، هل هو خفيف، هل هو أثر في بشرتك. فيقولون لا قصاص، وإنما يجب فيه التعزير. شيخ الإسلام يقول يجب فيه قصاص. وابن القيم رحمه الله انتصر في تهذيب السنن لهذا الرأي انتصارا بديعا سبحان الله. يقول أنتم يا الحنابلة تقولون أن فيه تعزير، تعزرون بكم جلدة؟ 3 4 جلدات؟ إحنا نقول كف واحد فقط، وهذا أقرب للمماثلة من فعلكم. هذا رأي ابن القيم رحمه الله. احنا نقرر كلام الحنابلة فقط، لكن رأي ابن القيم رحمه الله أنه والله رأي بديع وقوي جدا ووجيه الحقيقة. طيب الجرح في البدن هل في قصاص؟ الجروح ليس فيها القصاص. الفعل بالجاني مثل ما فعل بالمجني عليه، نسوي نعم بالجاني مثل ما سوى في المجني عليه. التعزير لا، يكون بالجلد مثلا عند القاضي يجلده 10، طبعا أقصى تعزير عندنا 10 جلدات، جلدتين 3 جلدات، أو يوبخه بكلام. الشتم أيضا، الشتم الشتم في قصاص، يا كلب يا حيوان يا حمار يا، هل في قصاص؟ هو القذف بغير الزنا يسمونه، وهذا فيه التعزير. يذكره فقهاء أن هذا فيه التعزير، ليس فيه قصاص، ليس فيه قصاص. وهكذا يعني ما نريد أن نتوسع كثيرا. ثم يذكر بعض العلماء بعد ذلك الديات. باب الديات أيضا كتاب لو تقرأ في الإقناع تضيع، الإقناع وكشف تضيع، كتاب كبير ضخم. يذكرون الأعضاء، أول الأعضاء مفاصل، كل مفصل 45 يقول مفصل في الإنسان. الإصبع الواحد فيه إيش؟ 10 من الإبل. الأنملة فيها إيش؟ ثلث 10 هذه. الأصابع كلها فيها 100 من الإبل. الأسنان، دية الأسنان، السن كم واحد من الإبل؟ 5 من الإبل. تصوروا الأسنان هي الوحيدة، يقولون الأسنان هو الأعضاء الوحيدة التي ديتها تزيد على دية النفس. كم سن في الإنسان؟ كم؟ اتفقوا، هذا موجود عندنا نقدر نعد يعني. ايش؟ شلون؟ تأكدين يا 32. احنا عندنا واشي الثنايا، 2 فوق وايش؟ وتحت. ثم يأتي بعد الثنايا ايش؟ لا، الرباعيات، و2 فوق و2 تحت. ثم بعد الرباعيات الأنياب، 2 فوق و2 تحت. كم صاروا الآن الحين؟ كم صاروا؟ 12. ثم الأضراس بعد الأنياب 5 فوق و5 تحت، هذا 10 هنا و10 هنا. كم صاروا يعني؟ 32. اضربها في 5 كم تصير؟ 160. بينما دية النفس كم؟ 100. يعني تقتل أهون لك. طبعا لا تصدقون بعد نروح معكم في داهية يعني. فهذا من باب المزح، لا أحد يصدق. يروح يقتل شخص يقول أهون لي مني أسقط أسنانه. أيضا السن ديته 5 من لها شروط، يمكن 9 شروط. ألا يمكن إعادته، ألا أن يعود وهو أبيض لا يسود أو معوج أو منكسر، أو عندهم كلام كثير جدا في الأسنان. فالأعضاء، أعضاء الإنسان، ما في الإنسان فيه شيء واحد كاليد ففيها نصف الدية، ما فيه منه شيئان ففيه
ففيهم الدية. عندنا اللسان مثلا، اللسان فيه مذاقات 5: المرارة والملوحة والحموضة. عندنا أيضا الشم فيه دية، منفعة الشم ومنفعة بقاء الأنف، منفعة السمع ومنفعة بقاء الأذن. أحيانا ما تسمع لكنها يعني جمالها موجود. حكم مثلا تلحيم العضو، بعض الناس يقول مسائل معاصرة ذكرها في الإقناع والمنتهى. لو اقتصينا من شخص مثلا وأتى بعضوه وسوى عملية ولحمه وقطع يد شخص، فالواجب القصاص. سرقة مثلا، لا السرقة غير حد، فالواجب القصاص. فلما اقتصينا من الجاني سوى عملية وإيش وألحمها، هل يجوز له أو لا يجوز؟ ذكرها الإقناع ومنتهى. المنتهى يقول لا يجوز، يقتص منه مرة أخرى. المنتهى يقول تقطع مرة أخرى، والإقناع قال لا يترك لأن الألم حصل منه. هذه ذكروها، يعني بعضهم يقول مسائل معاصرة، ليست معاصرة. الفقهاء ما تركوا شيء. ذكروا تلحيم الإذن، الإذن لو قطع نصها ويلحمها، لو ألحمها لو عاد العضو كما كان، يقولون لو قطع عضو وعاده المجني عليه ليست فيه دية، ليست فيه. نعم. ليش؟ في القصاص. أحسنت والله، هذا لذلك نقول رأي المنتهى أقرب، وهو المذهب أصلا. رأي المنتهى أنه يقتص منه مرة أخرى أولى، لأنه مثل ما ذكرت أذهب منفعة المجني عليه. أحسنت، وجمالها. أحسنت. ثم بعد ذلك يذكر العلماء القسامة ثم يأتي كتاب الحدود، وأول حد يبدأون به حد إيش؟ أقساهم وأعظمهم إثما وجرما، وهو حد إيش؟ حد الزنا. حد الزنا. وأيضا يشترطون يعني في حد الزنا شروط معينة، في مثلا انتفاء الشبهة. انتفاء الشبهة هذه الشرط باتفاق الفقهاء، أن الشبهة تنتفي في الزنا، لا يكون له شبهة في الوطء أبدا، ثم يقام عليه حد الزنا. الآن من المسائل المهمة المعاصرة، الآن ليست معاصرة ذكروها فقهاء، لو زنى بحائل، زنى بحائل، تعرفون هذه الحوائل عندنا الفقهاء يذكرونها في باب الغسل يبدأون فيه. لو جامع بحائل، ثم جامع الحائض بحائل، ثم جامع الصائم بحائل، ثم جامع الحاج بحائل، ثم في المصاهرة في النكاح لو وطئ بحائل، ثم الزنا، كلها ذكروها. لو وطئ وزنى بحائل، هل يقام عليه حد الزنا أو لا يقام عليه حد الزنا؟ هذه يذكرها الفقهاء في كتاب الحدود في باب حد الزنا. باب حد الزنا. أولا نقول أن الذي جامع أو زنى بحائل أنه زاني، وأنه فعل كبيرة من كبائر الذنوب، وأنه يدخل في النواهي في القرآن والسنة. لكن هل نقيم عليه الحد؟ هذه مسألة أخرى، هذه يجتهد فيها القاضي، وفيها خلاف عندنا في المذهب بين الشيخ منصور بهوتي والشيخ مرعي والشيخ ابن عوض واللبدي. هذه بعضهم قال أنه يقتص، أنه يحد، يقام عليه حد الزنا، وبعضهم قال لا يحد، والأقرب أنه لا يحد، وهذا رأي أيضا الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. ثم بعد حد الزنا يذكرون حد القذف، الرمي بالزنا، يا زاني يا لوطي. هذه ألفاظ محرمة فيها حكم شرعي وهي الجلد 80 جلدة. ثم يذكرون حد إيش؟ المسكر، ويذكرون في حد المسكر أحكام العصيرات التي منتشرة الآن عندنا،
والعصير في المذهب عندهم العصير الطازج الذي لم يخالطه شيء، لا ماء ولا سكر ولا، لو تخمر، لو غلى يعني طلع منها زبد فوق أو مضت عليه 3 أيام فلا يجوز شربه، لا يجوز شربه لفعل النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا كان مساء الثالثة أهراقه. نأتي إلى العصيرات الموجودة الآن عندنا والتي نستخدمها في المطاعم، العصيرات الطازجة مثل إيش؟ عصير البرتقال، عصير الكوكتيل. الرسول صلى الله عليه وسلم نهى عن الخليطين، نهى عن الخليطين. لماذا؟ لأن الفساد يسرع إليهما أكثر مما يسرع إلى العصير الواحد، الفاكهة الواحدة. فما حكم الكوكتيل الآن؟ ها؟ مشكلة لو قلنا حرام. ها؟ شلون؟ المطعم يخليه 4 أيام أحيانا، خاصة عندكم بعد الجو بارد هنا والثلاجات. ايش؟ هاي لو تخمر احنا معك يحرم قبل 3 أيام. طبعا لا يشترط التخمر، ما يقولون يتخمر، يقولون إذا غلى يعني إذا حصل زباد فوق فهو محرم. لكن لو لم يحصل هذا الزبد الذي فوق ومضى عليه 3 أيام فهو محرم، خلاف الجمهور العلماء طبعا. هذا هو المذهب المعتمد. ايش؟ لا اتركنا من عصير راني والمراعي نبغى الطازج. هذه راني هذه في نسبة العصير 30%، حتى هذه فيها إشكالية أيضا، نسبة العصير 30% ولا 50%، فهذه فيها مشكلة. احنا عندنا في الأحساء ذكرت في درس الأخصر، شرح الأخصر، عندنا يعني عصير ليمون أخضر صغير نعصره في قارورة ثم نضعه في الشمس، ثم يعني نضع 3 أيام 4 أيام في الحرارة، حرارة شديدة جدا، ثم نجعله في الثلاجة حتى نستخدمه في رمضان، يعني يجلس 8 شهور تقريبا. فهذه بالنسبة في الحقيقة مشكلة، ولم نجد لها تخريج على المذهب، هل هي تباح أو لا تباح. مشكلة. طيب، بعد الحد المسكر يذكر فقهاء حكم التعزير، والتعزير هذا يرجع فيه إلى اجتهاد القاضي، وعندنا التعزير لا يصل إلى القتل خلافا لشيخ الإسلام، والمعمول به الآن في المحاكم أنهم يعملون بقول شيخ الإسلام في التعزير. تعزير طبعا عندنا ما الذي يجوز به التعزير، مثل حلق اللحية لا يجوز به التعزير، لا يجوز أن تعزر بحلق اللحية، لا يجوز أن تعزره بحلق أي شعر من شعوره، لا يجوز أن تعزره بأخذ المال، تعزير بأخذ المال خلافا أيضا شيخ الإسلام، تعزير بأخذ، لا تأخذ ماله ولا تتلف ماله، لا تأخذ ماله ولا تتلف ماله، سجنه افعل فيه أي، لكن لا تأخذ. التعزير يكون أحيانا باللفظ، أحيانا بالعتاب، يعني كيف أنت يا فلان، يكفي أحيانا أنت يا فلان إمام جامع ويصدر منك هذا الشيء، بس يكفي. مراد التعزير ما هو التأديب. فإذا حصل التأديب أو من التعزير فصل من وظيفة، من التعزير النقل التأديبي. بعض الناس يتساهل يكون مسؤول في لجنة قضائية، لا يشترط في المحاكم حتى في الأعمال، والتعزير عنده يعني مثل الشرب الماء، لا أنت انتظر تعزير، ترى هذا حكم شرعي، أنت قاضي الآن، هذا فعل شيء ينقل من الدائرة الفلانية إلى الدائرة الفلانية، أو من المدرسة الفلانية إلى المدرسة، أو من المنطقة الفلانية إلى المنطقة هذا تعزير، ستحاسب عنه يوم القيامة إذا كنت ظالما، فأنت قاضي. هذا الذي يقضي رجل مرور في الشارع الذي يقول هذا عليه نسبة، هذا قاضي، فينبغي أن يتقي الله عز وجل ويتعلم الأحكام. ثم بعد ذلك يذكر فقهاء
حد السرقة، والسرقة أيضا لها شروط كثيرة جدا 8 تقريبا. ثم يذكر بعد ذلك الفقهاء حد قطاع الطريق. ثم يذكر بعد ذلك الفقهاء باب البغاة، وباب البغاة فيه الكلام عن نصب الحاكم وحكم نصب الحاكم على المسلمين، ما حكمه، كيف يكون الإنسان حاكما. عند المذهب عندهم 3 طرق في تنصيب الحاكم. يذكر أيضا الفقهاء في هذا الباب حكم الخروج على الحاكم. ما حكم الخروج على الحاكم؟ المذهب عندنا أنه، طبعا مذهب جماهير العلماء، أنه لا يجوز الخروج على الحاكم في أي حال من الأحوال، إلا كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: إلا أن تروا كفرا بواحا. لكن هذا حتى الكفر مثل ما قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: إذا رأينا كفرا بواحا ما عندك القوة على إسقاط هذا الحاكم. وخير شاهد ما يقع الآن في سوريا وليبيا والعراق لما ذهبت هذه الحكومات. انظروا ماذا حصل في هذه الديار. فلا يجوز الخروج على الحاكم البتة، حتى لو كنت على حق وعلى صواب وتقول منكرات والرواتب ضعيفة قليلة، نقول لا تخرج، تنصح، توصل النصيحة للحاكم إما سرا بنفسك أو بطريق شخص يصل للحاكم كان يكون عالما أو مسؤولا. أما أنت تخرج أو تهيج على الخروج الحاكم، هذا لا يجوز البتة، لا يجوز البتة، خاصة في وقتنا الحالي، الوقت الخطير الآن. يجب على الناس التقيد والصبر على حكامهم، لا بد أن تصبر لما رأينا من الكوارث التي حصلت في هذه الشعوب التي خرجوا على حاكمهم. ثم يذكر بعد ذلك فقهاء حكم المرتد، حكم المرتد ومتى يرتد الإنسان. والردة تحصل بالقول وبالاعتقاد وبالفعل. ثم يذكر بعد ذلك فقهاء الأطعمة، أحكام الأطعمة، اللحوم المستوردة هذه، المطاعم هذه اللي في دجاج مستورد ما حكمه. ثم يذكر بعد ذلك الفقهاء أحكام الصيد. ثم يذكرون كتاب الأيمان، وهو كتاب ضخم كبير جدا. ويختمون الأيمان بباب صغير اسمه باب إيش؟ النذر. والنذور الآن موجودة عند الناس، النذور موجودة عند الناس ومهمة أن يتعلم الإنسان أحكامها. ثم بعد النذر يذكرون كتاب القضاء وحكم تولية القاضي، شروط القاضي، وهي شروط 10 تشترط في المجتهد. فإن لم يوجد المجتهد فيقولون مقلد في المذهب أو مجتهد في المذهب، فإن لم يوجد مجتهد في المذهب نأتي بمقلد في المذهب. ثم يذكرون في القضاء آداب القاضي، ما الآداب التي ينبغي أن يتحلى بها القاضي. ثم يذكرون باب طريق الحكم وصفته، يعني كيف يحكم القاضي إذا دخل إليه خصمان، ما الذي يفعل إذا سلموا عليه، هل يبدأهم بالرد أو لا يبدأهم، هل يبدأ أحدهم بالسلام، هل يصرخ على أحدهم، هل له أن يعزر أحد الخصوم. ثم يذكرون أيضا في كتاب القاضي كتاب القاضي إلى كتاب القضاء، كتاب القاضي إلى القاضي. ثم يذكروا بعد ذلك فقهاء كتاب إيش؟ الشهادات وأحكام الشهود. ويذكرون الفسق، أحكام الفسق وأحكام المعاصي، حكم الرقص، حكم الذي يصفع الناس من خلفهم، المصافح، حكم الذي يسخر من الناس، حكم الذي يقلد، حكم لعب الشطرنج والنرد وهذه كلها، حكم الألعاب العادية، حكم التنزه والتفرج. يذكرون أحكام كثيرة جدا في كتاب الشهادات فيما يتعلق بشرط العدالة. ثم يذكر بعد ذلك الفقهاء كتاب إيش؟ الإقرار، ويختمون به الفقه وحكم أحكام الإقرارات. جزاك الله. فالمراد من ذكر هذه الأشياء أن الفقه مهم جدا، ولا بد أن يتعلم الإنسان الفقه. والحاكم الذي يريد أن يحكم دولة لا بد أن يضع مذهبا معينا، وكل الدول كان فيها مذاهب، والحمد لله الدولة عندنا تحكم بالمذهب الحنبلي في المدارس وفي المحاكم وفي كل شيء ولله الحمد. طبعا ندخل إلى بعض مفردات الكتاب، ليس كلها، وإن بعض التعريف بالمذهب الحنبلي. المراد بالمذهب في اللغة هو الطريقة والمعتقد، وأما في الاصطلاح فعرفه بن مفلح
بقوله مذهب الإنسان ما قاله أو جرى مجراه من تنبيه أو غيره. أحيانا يؤخذ مذهب الإمام رحمه الله من قوله صريح، أو من إيمان يعني يشير كلامه فيه إشارة إلى اختيار كلام معين، أو من فعله. أحيانا من فعل الإمام أحمد نأخذ حكم فقهي، وهذا يدل على جلالة وعظم هؤلاء الأئمة. ومذهب الحنابلة كما ذكرت أنه مذاهب أهل الإسلام التي ارتضاها المسلمون على مر العصور. مذهب الإمام أحمد ليس يعني لم يصنف، الإمام كان يكره أن يكتب شيء، وانظروا إلى مسنده رحمه الله لا يوجد فيه باب مثلا كتاب الطهارة أو كتاب الغسل أو القضاء، ما يوجد فيه. كان يكره أن يكتب شيئا مع كلام النبي صلى الله عليه وسلم. طيب كيف أخذ مذهبه؟ أخذ مذهبه من إيش؟ من فتاويه، من أقواله وفتاويه، يسأل فيجيب. ثم جمعت هذه الأجوبة في كتب كثيرة طبع الآن منها وليس كلها، طبع الآن 25 مجلد كتاب المسائل، مسائل الإمام أحمد 25 مجلد، ومع ذلك لم يطبع الكل. تصوروا 25 مجلد، وهو رحمه الله كان يكره كما سأقرأ لكم، كان يكره أن يكتب كلامه. شوف كيف النية الصادقة. كتب كلامه ونشر، والآن لنا 1300 سنة وكلامه إلى اليوم موجود ويتداول رحمه الله. يقول ابن أبي يعلى في كتاب الطبقات: وأما نقلة الفقه عن إمامنا فهم أعيان البلدان وأئمة الزمان، منهم ابناه صالح وعبد الله، وهم 120 نفسا. 120 نفس نقلوا أقوال الإمام أحمد. وهؤلاء يا أخوان يا مشايخ، هؤلاء ليسوا مشايخ وإنما هم علماء حول الإمام أحمد. يعني هو إمام عالم، والذي يتتلمذ عنده أيضا علماء أئمة فحول، منهم أبو داود صاحب السنن. أئمة هم الذين نقلوا مذهبه. حتى أبو داود عنده مسائل أبي داود. ونختار طبعا نحن مذهب الإمام أحمد لأننا عشنا عليه وتربينا عليه، لكن الفقهاء في السابق أو العلماء يذكرون سبب اختيارهم لمذهب الإمام أحمد، من مذهب الإمام أحمد. سأذكر لكم فقط كلام ابن الجوزي رحمه الله في سبب اختياره لمذهب الإمام أحمد، ذكره في كتاب المناقب. ذكر ابن الجوزي في كتاب المناقب، وهو كتاب ضخم جدا في 800 صفحة، في الباب 98 قال: في سبب اختيارنا لمذهبه على مذهب غيره. قال رحمه الله: واعلم أن نظرنا في أدلة الشرع وأصول الفقه. انتبه، هذا المتحدث من؟ ابن الجوزي، ليس فلان أو فلان أو أحمد القعيمي. يقول نظرنا فعلا، إذا قال نظر نظر يعني إذا قال نظرنا نظر. ومثلنا الآن نقول أفضل كتاب في الفن الفلاني كذا، وهو ما قرأ لها الكتاب، ما في غيره. واعلم أن نظرنا. شيخ الإسلام يقول وقف على كم مؤلف ابن الجوزي؟ وقف على 1000 مؤلف. يقول الشيخ الإسلام عددتها 1000، ثم بعد ما عدها يقول ثم وجدت بعد ذلك مؤلفات له. ابن الجوزي رحمه الله يؤلف كتب بالمجلدات، يعني 20 مجلد 10 مجلدات. فيقول واعلم أن نظرنا في أدلة الشرع وأصول الفقه. لذلك هذا مزايا المذهب عندنا، أن في أئمة فحول مثل ابن الجوزي، مثل شيخ الإسلام ابن تيمية الموفق، آية من آيات الله. لم يدخل الشام بعد الأوزاعي، هذا شيخ الإسلام يقول لم يدخل الشام بعد الأوزاعي أفقه من الموفق. سبحان الله، بين الموفق والأوزاعي 400 سنة، ما يقول ما دخل الشام أبدا. سبحان الله، أئمة كبار في هذا المذهب. يقول وسبرنا أحوال، يقول ابن الجوزي وسبرنا أحوال الأعلام المجتهدين. أيضا سبرنا. تقول أنت الآن أفضل أنا عالم عندي الإمام أحمد، وإحنا ما قرينا إلا سيرة الإمام أحمد في البداية والنهاية يمكن أو في سير عن النبلاء الذهبي. يقول سبرنا أحوال القوم، كل الأعلام المجتهدين ترى نحن قرأناها كلها، وقفنا عليها. فرأينا هذا الرجل، من هو؟ الإمام أحمد،
فرأينا هذا الرجل أوفرهم حظا من تلك العلوم، فإنه كان من الحافظين لكتاب الله تعالى، وكان رضي الله عنه من المصنفين في فنون علوم القرآن من التفسير والناسخ والمنسوخ والمقدم والمؤخر إلى غير ذلك. يقول وأما النقل، يقول رحمه الله وأما النقل فقد سلم الكل له انفراده فيه بما لم ينفرد به سواه من الأئمة من كثرة محفوظه منه ومعرفة صحيحه من سقيمه وفنون علومه. ثم قال رحمه الله ثم إنه ضم إلى العلوم، هذا ليس العلم فقط، احنا عندنا بعض العلم، أما العمل فالله المستعان، الله يسر علينا بس. يقول وأما ثم إنه ضم إلى العلوم ما عجز عنه القوم من الزهد في الدنيا وقوة الورع، ليس ورع قوي، تنزع عن أشياء ما تتوقع إن الإنسان يتنزع عنها رحمه الله. ولم ينقل عن أحد من الأئمة، يقول ما نقل عن أحد من الأئمة أنه امتنع من أرفاق السلطان وهدايا الأخوان، لا يأخذ من السلطان شيء، لا راتب ولا وظيفة ما عنده رحمه الله. كان يعيش على بستان أوقفه أبوه عليه، بستان خراجه يسير، كان أجرة له يعيش عليه رحمه الله. وهدايا الإخوان أيضا، زملائه إخوانه أولاده، يعني في يوم من الأيام استعجلوا على الخبز، أتي بالخبز سريعا له، فقال أين خبزتموه؟ قال في تنور صالح ابنك صالح، لأن التنور الذي لك يعني يحتاج وقت حتى نشعله حتى يسخن. قال لا أريده لأن ابنه كان تولى القضاء، أحد أبناء الإمام أحمد تولى القضاء، وكان أبوه ينهاه، لكن لما مات الإمام أحمد كان هذا صالح رحمه الله كان عنده أولاد، وكان إذا رأى لبس القضاء عليه يبكي لحاجته للنفقة، لا يوجد عنده ما ينفقه رحمه الله. يقول ولا نعلم ولم ينقل عن أحد من الأئمة أنه امتنع من أرفاق السلطان وهدايا الإخوان كامتناعه. ثم قال رحمه الله كلمة قوية وما كان ينبغي أن يقول، لكن قالها رحمه الله ولولا خدش وجوه فضائلهم رضي الله عنهم لذكرنا عنهم ما قبلوه وترخصوا بأخذه. غير الإمام أحمد بن العلماء ترخصوا أخذوا. طبعا احنا نتحلى بذكر هذا الكلام ولا احنا بعيدين طبعا بيننا وبين ابن الجوزي، بل نقول بيننا وبين ابن عثيمين كما بين السماء والأرض رحمه الله. يقول ولولا خدش وجوه فضائلهم رضي الله عنهم لذكرنا عنهم ما قبلوه وترخصوا فيه، إلا الإمام أحمد ما ترخص ولا قبل. حتى في اليمن لما ذهب إلى اليمن لمقابلة عبد الرزاق الصنعاني سرقت ثيابه، فجلس في المنزل في بيته رحمه الله. كيف خرج؟ قال أتاه أصدقائه قال نعطيك ثياب، قال لا، أعطوني كتابا أكتب لكم فيها حديث بأجرة وهذه الأجرة تشترون لي بها ثياب. ما في رحمه الله يعني إمام. قال ثم إنه ضم إلى ذلك الصبر على الامتحان وبذل المهجة، بذل نفسه رحمه الله في نصرة الحق ولم يكن ذلك لغيره. ثم ذكر تفضيله، ابن الجوزي ذكر تفضيله على الإمام أبي حنيفة والإمام الشافعي والإمام مالك. الشيخ التركي المحقق قال ما ينبغي أنه يعقد هذه الفصول. قال رحمه الله نعم. نقول إذا مذهب الإمام أحمد تكون من أسئلة طلابه. قال ابن القيم رحمه الله وكان يكره أن يكتب كلامه ويشتد عليه، وكان يقول ابن القيم يقول وكان يقول الإمام أحمد طوبى لمن أخمل الله ذكره، يعني أغفل الله عز وجل ذكره ولم يعرفه الناس. ومرة قال الميموني ولولا الحياء منك ما تركتك تكتبها، يعني مسائله، وإنه لشديد علي والحديث أحب إلي. وقال أيضا ابن القيم كتب من كلامه وفتواه أكثر من 30 سفرا، أكثر من 30 مجلد. هذا ابن القيم يقول ومن الله سبحانه علينا بأكثرها فلم يفتنا منها إلا القليل. من الله. انتبهوا لكلام ابن القيم، انتبهوا ابن القيم رحمه الله، لأن بعض الناس أن يأخذ الهرم من فوق، يأتي إلى آراء ابن القيم وشيخ الإسلام ما يدري الأصول، أصول ابن القيم. شوف يقول لم يفتنا منها إلا قليل، يعني أن ابن القيم وقف على جميع كتب مسائل الإمام أحمد، طبعا غير قراءتي في السنة والشروح
اليوم لا، بعض طلبة العلم يرجح بكلام ابن القيم فقط أو يحاكيه، يعني يقول والراجح كذا ويأبى الله أركد ما يعني تلسك ابن القيم، يعني لا تقلد أحد، لا تحاكي أحد إلا إذا كنت مثله، وهذا بعيد إلا أن يشاء الله عز وجل أن تكون مثل ابن القيم أو ابن تيمية رحمه الله. يقول ومن الله سبحانه عليه بأكثرها فلم يفتن منها إلا قليل، ورويت فتاويه ومسائله وحدث بها قرن بعد قرن، فصارت إماما وقدوة لأهل السنة على اختلاف طبقاتهم. قال ابن الجوزي أيضا نظر الله عز وجل تعالى إلى حسن قصده فنقلت ألفاظه وحفظت، فقل أن تقع مسألة إلا وله فيها نص من الفروع والأصول، ليس في الفروع فقط، حتى في أصول الفقه، وربما عدمت في تلك المسألة نصوص الفقهاء الذين صنفوا وجمعوا رحمه الله. ومن يقرأ في فقه الإمام أحمد فعلا يرى فقه السلف. فقه السلف موجود في مسائل الإمام أحمد، ما يتكاد ترى رواية إلا لها أصل. هو أصلا يقول لا تفتي في مسألة إلا ولك فيها إيش؟ إمام، لك فيها إمام. فهو رحمه الله ما يعني نقل الذي يقف على مسائله أو يقف على المذهب فقط، يرى فقه السلف موجود، أصول هذا المذهب موجودة. ثم نذكر بعد ذلك المراد بالحنابلة المتأخرين. المراد بالحنابلة المتأخرين هم الذين في الطبقة الثالثة، ويبدأون من الإمام المرداوي المتوفى سنة 885 إلى يومنا هذا. والطبقات كما قسمها الشيخ بكر أبو زيد 3 طبقات: طبقة متقدمين ويبدأون من وفاة الإمام رحمه الله من سنة 241 وينتهون بسنة 403، والمتوسطون يبدأون من سنة 403 وينتهون بسنة 884 في سنة وفاة ابن مفلح الحفيد صاحب المبدع. المتأخرون يبدأون من سنة 885 وهي سنة وفاة الإمام أبو الحسن علاء الدين المرداوي رحمه الله تعالى. ثم بعد ذلك نذكر تنبيهات، ذكرت تنبيهات مهمة نذكرها بشكل سريع. وهو التنبيه الأول: يجب على طالب العلم أن يخلص النية والعلم الشرعي. كما تعلمون طبعا كل آية في كتاب الله عز وجل أو حديث في مدح العلم فهي المراد به العلم إيش؟ الشرعي، ليس علم الطب ولا علم الهندسة والطيران أبدا، فهي في العلم الشرعي. فالعلم الشرعي خطير، فإذا لم تنوي به وجه الله عز وجل فإلى المهلكة، نسأل الله السلام. فيجب أن يخلص طالب العلم نيته لله عز وجل. والتنبيه الثاني: ينبغي أن يحرص طالب العلم على العمل، ثمرة العلم يعني لا تحرص على التزود فقط بالمسائل الغريبة والشاذة أو مثلا الآن تقرأ وتنشر في تويتر ولا في الوسائل التواصل الاجتماعي. لا تحرص على العلم للنشر، احرص على العلم للعمل أولا، ثم بعد ذلك بلغه للناس. فعلم الفقه علم عملي، في أعمال كثيرة، في عنده في الواجبات تفعلها، لابد يجب عليك أن تفعلها، المحرمات تنتهي عنها، المستحبات قيام الليل، صيام 3 أيام من كل شهر، صيام 6 من شوال، هذه السنن تفعلها، الحج، العمرة. التنبيه الثالث: ينبغي طالب العلم أن ألا يخلو حاله من أحد أمرين وهما الملازمة والمصاحبة. المقصود بالملازمة أن يلازم شيخا حنبليا يدرسه بالطريقة الصحيحة للفقه. وفوائد الملازمة ذكرت أنها كثيرة، منها أن طلب العلم على الشيخ هي طريقة السلف الصالح. بعض الناس لا يأخذ إلا من الكتب، ومن كان شيخه كتابه كان خطأه أكثر من صوابه. منها أن الدراسة على الشيخ فيها بركة للشيخ والطالب، فقد يفتح على الشيخ في الدرس ما لا يفتح عليه لو كان وحده، كذلك الطالب. فيها توفير، دراسة على الشيخ فيها توفير للجهد والوقت. هذا الشيخ مثلا له 10 سنوات في هذا الفن، في هذا العلم، فأنت تأخذ خلاصة هذه ال10 في سنة واحدة وفي شهر واحد. فيها أيضا كسر لغرور الطالب الذي يبتعد عن الدروس العلمية والجلوس للمشايخ، يحصل عنده نوع من الكبر والغرور وأنه مليء. إذا أردت أن تعرف قدر نفسك فاحضر الحلقات والدروس العلمية، تعرف قدر نفسك وينكسر عندك الغرور.
والمراد بالمصاحبة ذكرت أنه المراد أن يتخذ طالب العلم صاحبا له يعينه على طلب العلم. الأولى أنك تتخذ صاحب، لابد، لأن هذا مهم في قضية المدارسة، في قضية الحفظ. إذا حفظت مثلا يسمع لك وتسمع له، حتى القرآن أيضا تسمع له ويسمع لك. وفوائد المصاحبة ذكرت أنها كثيرة. التنبيه الرابع، طبعا الكمال أن تجمع بين المصاحبة والملازمة، تجمع بين المصاحبة والملازمة. التنبيه الرابع، لابد طالب العلم أن يرتبط برنامج خاص إذا انفرد لوحده، يعني لا يكون فقط عملك فقط في المساجد وفي الحلق، وإذا اجتمعت مع زملائك وإذا ذهبت المنزل يبدأ عاد البرنامج الآخر، التنقل في القنوات أو في المقاطع. لا، لابد في المنزل عندك مشروع علمي يختلف عن المشروع الذي خارج منزلك في كل العلوم وكل الفنون. التنبيه الخامس، حرك قلمك. طالب العلم إذا حضر الدروس العلمية، شروح المتون أقصد، لابد أن تحرك قلمك، يعني لا تأتي فقط للبركة أو تنظر للشيخ فقط ماذا يقول وكيف يصنع وكيف يرفع يده لا، حرك قلمك، لا تترك شيء. ولذلك من ينظر إلى أحوال العلماء مثلا النووي مثلا، هذا ظهر ما يرفع رأسه، وشيخ الإسلام من رأى مخطوطات بقلمه ما يرفع القلم، ما يرفعه، يعني النقاط مشتبكة، النقطة مشتبكة مع الحرف، إذا وضع القلم يمشي يسير. فأنت لا تحضر، يعني لا تستهين بالفوائد، تقول لا الفائدة الحمد لله هذه فهمتها وخلاص في ذهني. لا تغتر بذهنك، ستكبر فيما بعد وتنسى وتضيع. فالذي يحفظ هذا الجهد إنما هو الكتابة. لابد أن تكتب كل، حتى لو كان مفهوما لك، حتى لو كانت هذه المعلومة مفهومة تختصرها بقلمك. إذا كانت معلومة في ربع ساعة تختصرها في سطر أو سطرين أو سطر ونصف أو 3 أسطر، تختصر الفكرة. أيضا يعلمك على التحرير، يعني بعض الناس يقول أنا أبحث وأجمع الأقوال، لكن الآن نريد أن نحرر ما نستطيع. فكيف تتعلم التحرير؟ بالتدرج، شوي شوي حتى تكتب كل شيء في الدروس، حتى أنك تكون مؤهلا للتصنيف والاستفادة أيضا وإفادة الناس. وأنا ذكرت قصة الشيخ أحمد بن منقور في نهيه. الغريب أن أئمتنا يعني وعلماءنا في السلسلة الحنبلية كثير منهم كان يكره الكتابة، يعني يكره أن يكتب كلامه، من الإمام أحمد وإلى عهد قريب، يعني إلى الشيخ ابن دهلان ذكرت المتوفى عام 1099 كان ينهى تلميذه الشيخ ابن منقور عن الكتابة في الدرس. يقول ابن منقور في كتابه الفواكه العديدة في مسائل مفيدة، يقول رحمه الله: فهذه مسائل مفيدة وقواعد عديدة وأقوال جمة وأحكام مهمة لا خاصة من كلام العلماء ومن كتب السادات القدماء وأجوبة الجهابذة الفقهاء، غالبها بعد الإشارة من شيخنا وقدوتنا الشيخ عبد الله بن دهلان، بل الله بالرحمة ثراه وجعل جنة الفردوس مأواه، لزيادة فائدة أو تقرير قاعدة أو إيضاح مشكل أو جواب سؤال أو اطلاع على خلاف من كلام الأئمة الأشراف ومسائل قررها في مجلس الدرس وغيره، فأحببت أن أضبط كلامه بعضه بالحرف، يعني بنفس كلامه الذي ذكره، وبعضه بالمعنى تذكرة لنفسي وتبصرة لأبناء جنسي عن الاختلاف عندي، وطلبا للانتفاع بعدي، وبيان مسائل فيها إشكال عليه أو ثقل لديه لئلا يتوهم فيها من يظنها واضحة ظاهرة، أو يقيض الله لها من يكشف عنها حجبها الساترة، لحديث قيد العلم بالكتابة، وفي آداب الحنفية من حفظ فر ومن كتب قر. ثم قال: وذكر ابن مفلح في آدابه أن عصام بن يوسف اشترى قلما بدينار ليكتب ما سمع في الحال. وفي مسائل أبي داود كان يحيى بن يمان يحضر عند سفيان ومعه خيط، كلما حدث سفيان بحديث عقد عقدة، فإذا رجع إلى البيت كتب حديثا وحل عقدة. قال: وكذا فعل الشيخ شهاب الدين بن عطوة، وهذا قبل من دهلان رحمه الله، مع ذكائه وحفظه حال قراءته على شيخه أحمد بن عبد الله العسكري بضم العين. قال: ولم يأذن لي في الكتابة في الدرس، فكنت أعقله بعده، فاحتجت إلى أن أكتب بعض كلامه بالمعنى، وهكذا فعلت. يعني ابن منقور لا يتكلم عن نفسه ولنا فيه أسوة،
مع أن من ذكر أجل وأفضل وأعلم وأنبل، لكن لكل زمان ما يناسبه، وإن الذي يأتي بعده شر منه. يقول: فكنت وقت قراءتي على الشيخ المذكور، الشيخ يقول لا تكتب شيء، فكنت وقت قراءتي على الشيخ المذكور في الإقناع أسمع منه تقريرا وتحريرا، فإذا قمت عن المجلس كتبته لئلا يختلف علي بعض الكلام فيما يأتي من الأيام والأعوام. طبعا هذا الفواكه العديدة مطبوع الآن في مجلدين، وهو فيه إجازة الشيخ، يعني فيه فوائد نفيسة جدا، وفيه إجازة الشيخ الحجاوي في آخر كتابه لابن أبي حميدان. ثم تكلمت بعد ذلك عن كتب، قسمت دراسة المذهب إلى مرحلتين، المرحلة الأولى والمرحلة الثانية، وهذه المراحل يعني مبنية، مرحلتان الثانية مبنية على الأولى، يعني لا يتخطى الإنسان مرحلة في دراسة المذهب، المرحلة الأولى ثم ينتقل إلى المرحلة الثانية. المرحلة الأولى المراد بها دراسة أحد المتون الخمسة المختصرة، والمتون المختصرة عندنا خمسة، وهي ساد المستقنع ودليل الطالب وأخصر المختصرات وكافي المبتدئ الذي هو أصل أخصر المختصرات، والكتاب الخامس هو إيش؟ عمدة الطالب. من مؤلفه؟ الشيخ منصور البهوتي رحمه الله تعالى. فالمراد في هذه، والكتاب الذي يلي هذه الخمسة هو كتاب الروض المربع. المراد أن الإنسان يدرس، يحفظ أحد هذه المتون الخمسة، ثم يدرسه، ثم يقرأ بقية المتون، يعني لا تكن أجنبيا عن كتب فنك، لا تكن أجنبيا في كل تخصص، في العقيدة، في الفقه، في الحديث، يعني لا تكن أجنبيا عن كتب الفن الذي أنت فيه. ثم بعد الانتهاء من هذه الكتب الخمسة تقرأ الروض المربع دراسة يعني بطريقة معينة سأذكرها، ثم بعد أن ينتهي الإنسان يكون مؤهلا لدراسة متن منتهى الإرادات، وهو كتاب حافل كبير جدا، لا يقل عن مسائله عن 10,000 مسألة تقريبا أو تزيد. وأيضا يطلع الإنسان على كتابي الإقناع وغاية المنتهى. ثم ذكرت كيفية العمل في هذه المرحلة. ذكرت أنه لا بد، خاصة نصيحتي للشاب وحتى الذي هو كبير، يعني لا تستهن بنفسك، يعني الحفظ لا بد من الحفظ. والغريب في لقاء تو رأيته مع الشيخ علي الحذيفي سبحان الله، يعني يقول ما حافظ القرآن إلا بعد أن استكمل 30 سنة. والله هذا شيء غريب يعني، وهو من قراء الدنيا الآن، يعني المصاحف تسجل له يعني بالروايات، سبحان الله بعد 30 سنة، سبحان الله صدق النية حفظه الله. فلا أحد يستهين، يعني أنا عندي صاحب حفظ القرآن بعد 35، ثم حفظ الزاد، ثم البلوغ، ثم يعني لا تستهن تقول أنا خلاص عدى علي الزمن، لا. وذكرت أن حفظ المتون المختصرة مهم جدا، وذكرت أمثلة كثيرة لعلماء برزوا في الأمة ولهم دور في الأمة وحفظوا متون، منهم الموفق رحمه الله. الموفق حفظ إيش؟ مختصر الخرقي. مختصر الخرقي تعرفون هو أول متن مختصر في المذهب. العجيب أنه كان يحفظ إلى عهد قريب، يعني إلى القرن العاشر، سبحان الله. يعني الشيخ محمد العجمي في تحقيقه للنسخة الأخيرة مختصر الخرقي ذكر من حفظ المختصر تقريبا حول 20 من العلماء المشهورين، يعني إلى عهد قريب إلى 900. وابن عبد الهادي متأخر حفظ مختصر الخرقي. غريب سبحان الله، ما هذه البركة في هذا الكتاب. فالموفق رحمه الله إمام في المذهب الحنبلي حفظ مختصر الخرقي. ابن مفلح، الشيخ ابن مفلح صاحب كتاب الفروع، حافظ كتاب إيش؟ المقنع. من مؤلف المقنع؟ الموفق ابن قدامة رحمه الله. المرداوي رحمه الله حفظ كتاب أيضا المقنع. الشيخ صاحب المنتهى الفتوحي ابن النجار حفظ كتاب المقنع وغير كتاب المقنع أيضا. الشيخ ابن فيروز الحنبلي الأحسائي هذا المتوفى سنة 1216 حفظ متن زاد المستقنع. الشيخ السعدي كان يحفظ متن دليل إيش؟
الطالب، وحث طلابه على حفظ إيش؟ الزاد. يعني هو كان يحفظ الدليل فنقل طلابه إلى زاد المستقنع، لأن كانت نجد يعني تنقسم إلى قسمين، القصيم والرياض، فكان الذي في القصيم يعني طريقهم الدليل. وإلى اليوم طبعا في فرق بين مدرستين، مدرسة الرياض ومدرسة القصيم، في فرق إلى اليوم. ومن يعني طريقة أهل الرياض فهي طريقة التعليق على المتن، يعني تعليقات يسيرة. انظروا إلى مثلا فتاوى الشيخ محمد إبراهيم رحمه الله، تعليقات يسيرة. الشيخ ابن سعدي رحمه الله أخذ طريقة متميزة، وهي تحليل العبارات. يحل يعني يأخذ العبارة ويحللها ويشرحها ويذكر دليلها، ويكون فريقين أيضا أحيانا. هذا الفريق يتبنى المذهب، مسألة يأتي مسألة عنده كتاب اسمه مناظرات فقهية، هذا الفريق يتبنى مسألة رأي الحنابلة المذهب بأدلته، وهذا الفريق يتبنى القول الثاني، فيتحاورون أمام الطلاب ويحفظون ويتعلمون رحمه الله. يعني طريقة بديعة جدا إلى اليوم، أثرها إلى اليوم. الشيخ خادم شيقة والشيخ الصغير كلهم على نفس المنهج. والشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله كان يحفظ متن زاد المستقنع. وذكرت أنا في الحاشية أو في الهامش كلام الشيخ ابن قاسم صاحب الحاشية، قال عن الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله في بداية درسه، يعني يصف شيئا من درس الشيخ محمد بن إبراهيم. قال في بداية درسه يطلب من بعض الطلاب أن يبدأ بالبسملة والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والترحم على المؤلف. قال المؤلف رحمه الله لابد إذا ذكرت أي إنسان أي عالم تترحم عليه، يستحب يعني. ثم يتلو حفظا، انتبهوا حفظا، هو اليوم احنا نقرأ من ما في، نادر نشوف لنا واحد يحفظ. ثم يتلو حفظا موضوع الدرس إذا كان الكتاب متنا، انتبهوا، يقول ويحرص جدا على أن يحفظ جميع الطلاب المنتظمين المتون. قال ولا يرضى بنصف حفظ. نصف الحفظ هذا يعني شوي شوي، هذا ما يمشي. اليوم نقول لك ليس نصف حفظ، احفظ ربع حفظ. زاهد الناس اليوم للأسف في حفظ المتون الفقهية. لذلك يندر أن ترى فقيه يعني يحب الفقه أو عنده ملكة فقهية، لابد تحفظ متن فقهي. كيف ملكة فقهية وليس عندك متن محفوظ؟ يعني الفقه مترامي الأطراف، مبني بعضه على بعض، مسائله كلها مشتبكة. فإذا ما حفظت يعني يكفي أن الحفظ يعلمك مواطن الأبواب، يكفي بس. هذه مسألة ذكرت في هنا، وتبحث في نفس الموضع وتنظر مسألة فعلا، بخلاف ما لو كنت غير حافظ تجلس مكتب الشامل عاد الآن ما شاء الله يدخل لك كلمة. هو قال ولا يرضى بنصف حفظ، ولا ينتقل الطالب من متن إلى متن أطول منه إلا بعد حفظ الأول وفهمه. ولذا كان الطالب المجد منهم يتخرج في 7 سنوات. انظروا، يكفي من تلاميذ الشيخ محمد إبراهيم من؟ الشيخ ابن باز. لو لم تكن له إلا هذه الثمرة رحمه الله لكفت. غير فعله رحمه الله في الدولة، يعني قوانين وأنظمة، لا نقول قوانين، أنظمة الدولة كلها شرعية. من قرأ الفتاوى ينظر حتى وزارة التجارة، كل ما يعمل نظام يرسل للشيخ محمد إبراهيم ينظر فيه هل هو موافق للشريعة أو غير موافق رحمه الله. يعني هذا رجل جبار رحمه، يعني له فضل علينا. رئاسة تعليم البنات، تغطية النساء، يعني رجل رحمه الله لا نتوقف عن الترحم عليه والدعاء له. ثم ذكرت حفظ الشيخ عبد الله بن حميد أيضا والد الشيخ صالح، حفظ متن زاد المستقنع. الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله حفظ متن زاد المستقنع، وطلابه إلى اليوم الشيخ سامي الصغير والشيخ خادم شيخ يحفظون زاد المستقنع. حفظ شيخنا الأحسائي الشيخ عبد العزيز يحيى، كان يحفظ عندنا الشيخ متن الدليل، ثم حفظ متن الزاد، وقال لنا أيضا وأشار علينا بحفظ الزاد. ثم ذكرت بعد ذلك يقرأ ويدرس الطالب على ذلك المتن على شيخ متخصص، ثم بعد ذلك ينتهي من دراسة المتن مع شرحه واستشراحه يقرأ الطالب على شيخه إن تيسر له ذلك، أو مع صاحبه المتون ال5 البقية من أولها إلى آخر. لا تكن أجنبيا عن كتب الفقه. وفي كل كتاب من هذه المتون ال5 مسائل، والله هذا أنا أحلف
لا توجد في الكتاب الآخر. بعضهم يقول الروض المربع كل شيء موجود. لا لا لا، الروض المربع لغير متخصص فعلا يغنيه وفعلا فيه بركة، لكن هناك مسائل ليست موجودة، في مسائل في أقصى مختصرات ليست موجودة في الروض المربع. أقصى مختصرات هو أقل متن عندنا. هناك مسائل في دليل الطالب للشيخ مرعي، مسائل ليست موجودة في الروض المربع ويحتاج لها الفقيه. ثم بعد ذلك إذا انتهى الإنسان والطالب من قراءة وفهم المتون الخمسة وتقدم ذكرها أو الثلاثة، ذكرت أنا يعني على الأقل أنك تدرس متون ثلاثة، وهي زاد مستقنع، دليل الطالب، أخصر المختصرات. لو يعني اختصر أيضا واقتصر على أحد هذه المتون لكان فيه بركة وفائدة. ثم ذكرت بعد ذلك طريقة دراسة المتن الفقهي، يعني لابد أن تعلم هذه الطريقة. المتون الفقهية العلماء يمشون على سنن وطريقة معينة في التصنيف والتدريس كذلك. لا تفتح كتاب وتقول أنا أفهم، تقول أنا ما أشوف، ما في صعوبة، كل شيء واضح. حال الطلاب جاني في دليل الطالب، درس دليل الطالب، قال ما أدري كيف أنتم، مسألة واضحة. ثم إذا أتينا بالإشكالات المبهمة والصعبة توقف مسكين، أين الفهم الذي عندك؟ أخرج ما عندك. المؤلف يقول كذا، انتبه، ما الذي تفهم من هذه العبارة؟ مؤداها مقتضاها يقول كذا، هل هذا صحيح؟ هل سمعته من قبل؟ هل فهناك سنة معينة وطريقة معينة لدراسة المتن. ذكر طبعا هذه الطريقة أخذتها من فعل المرداوي مع المقنع. المرداوي رحمه الله لابد تعرفوا هذا الشيخ والعالم هو الذي أسس مذهب الحنابلة، والناس يسيرون اليوم على طريقته رحمه الله. فهو يعني مشى مع المقنع بطريقة معينة، وهذه الطريقة أخذتها وبينتها ووسعت كلام عليها في دراسة المتون الخمسة، وهي طريقة يفعلها كل العلماء، يعني حتى الشيخ منصور، لكن لا يصرحون بها، يفعلونها. أنت لا تعرف، تقرأ في الروض المربع تظن أن الأمر عادي عندك، لا، هو الشيخ منصور قد جالس يعمل، ما تدري ماذا يعمل الآن، ويفعل أشياء مهمة جدا ما تعرفها إلا إذا وقفت عليها. هناك أمور يجب أن تراعيها أثناء دراسة متن فقهي عندنا عند الحنابلة، سأذكر بعضها، يعني 7 دقائق ونتوقف أو 3 دقائق، أن الشيخ يقول قبل الساعة 3 بقليل. الأمر الأول تبيين الأمور التي ينبغي أن تراعيها دراسة أي متن فقهي. تبيين المبهم. ما المراد بالمبهم؟ كيف مبهم؟ إذا قلنا لك أن هذه المسألة فيها حكم مبهم، ما المراد بكلمة الإبهام؟ ما المراد بكلمة الإبهام؟ نعم أحسنت، هو ما يحتاج لبيان، هذا في اللغة. أحسنت، مبهم يعني هذا محتمل لأشياء كثيرة يحتاج إلى تبيين. طيب ما المراد في الفقه بالمبهم؟ هو مجمل أيضا. هذه ما أعرف من اللغة، خلصنا منها. أحسنت. المراد بالمبهم عندنا بيان الحكم الشرعي، يعني أحيانا المؤلف يذكر مسألة ليس لها حكم. ما المراد من دراسة الفقه إلا معرفة إيش؟ أحكام المسائل. أحيانا العالم يذكر مسألة ولا يذكر إيش؟ حكمها، وهذا بشكل ظاهر وكثير في زاد مستقنع. وأنا ذكرت في الكتاب تقريبا يعني 10 أمثلة، سأختار منها بعض الأمثلة. المثال المشهور من الأمثلة المشهورة قول الحجاوي في باب صلاة الجمعة، قال: ولا يتخطى رقاب الناس إلا أن يكون إماما أو إلى فرجة. لا تتخطى رقاب الناس. انتبه، إذا دخلت وشفت الناس صفين في الجمعة لا تتخطى رقابهم، لا تخطرهم، يعني تخطر وتذهب، إلا إذا كنت إمام أو في فرجة في الصف الأول تريد الذهاب إليها، فحينئذ لك الحق لأنهم أسقطوا حقهم. طيب، حكم التخطي
هل فهمنا من قول المؤلف ولا يتخطى رقاب الناس الحكم؟ ما هو الحكم؟ أنت تقول لي لا تتخطى رقاب الناس، طيب ما الحكم أنت الآن؟ تخطي هذا مكروه أو محرم؟ ها؟ ما الحكم على المذهب؟ المذهب أنه مكروه، هذا المراد بالمبهم. وهذا في زاد المستقنع الذي يحفظ أو يقرأ في زاد حتى في الروض أحيانا كلام، بل حتى في الإقناع الكتب الكبار والمنتهى فيه مبهمات، بل من قرأ مختصر الخرقي، مختصر الخرقي مليان إبهامات، ولا يفعل كذا ويفعل كذا وينبغي وليس له وعليه. طبعا على ذكرت هنا كما ذكر الحجاوي المرداوي أن على تفيد إيش؟ الوجوب، مثل سيذكرون في باب أول كتاب الصلاة وعلى ولي الصغير أمره بالصلاة، معناها إيش؟ يجب. حتى في القرآن ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، يعني يجب على الناس. لو قال لك مثلا وليس له أن يفعل كذا، ما المراد به؟ الغالب أنهم يريدون التحريم. إذن بيان الحكم مهم جدا، لذلك بعض المشايخ في الإذاعة أو في التلفزيون يفتون لا ينبغي أن يفعل كذا ترى هو ما ذكر الحكم. ينبغي للزوج أن يعدل بين زوجاته، ما ذكر الحكم. ينبغي شنو يعني؟ يجب أو يستحب. فانتبهوا، لابد في قراءة أو دراسة المتون الفقهية أن تعرف الحكم. ولعلنا نتوقف إلى هنا، نكمل بعد صلاة العصر، والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آسف على الإثقال وخوف السآمة منكم، يعني لا تسأمون، تحملوا لحظات يسيرة إن شاء الله وننتهي. بارك الله فيكم.